السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. इस आयत का तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह उन लोगों के साथ है. يقدم سيدنا أمير المؤمنين الترجمة الأردية لهذه الآية من سورة النحل: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: لقد جاء في القرآن الكريم تأكيد شديد على كافة الأوامر وعلى التقوى والورع. فالتقوى هو الشيء الأساسي الذي يقرب المرء إلى الله تعالى. لقد سمعتم ترجمة الأردية لهذه الآية التي تلوتها في مستهل الخطبة، إذ يقول الله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا. الأمر الأول المذكور في هذه الآية هو أن عليكم أن تسلكوا مسالك التقوى دائما، لأن الله يكون مع المتقين. فتبين من ذلك أيضا أن الناس في الدنيا نوعان. النوع الأول هم أولئك الذين يسلكون مسالك التقوى ويعملون أعمالا صالحة بغية الحصول على رضا الله تعالى، ويسعون بكل جهدهم لكسب الحسنات لينالوا رضا الله تعالى. وقربه عز وجل. والنوع الثاني هم أولئك الذين يكسبون بعض الحسنات والأعمال الصالحة، ولكن لا يضعون الله تعالى أمام أعينهم عند كسبها، أو لا يفكرون عند القيام بالأعمال أن الله تعالى يراهم ويراقبهم في كل حين وآن. فهؤلاء الناس من النوع الثاني
يوقنون بالله تعالى أو يعتقدون على الأقل بأن الله تعالى الذي خلق السماوات والأرض موجود، ولكن لا يكون الحصول على رضا الله نصب أعينهم عند القيام بالأعمال. وعندما يقومون بالعمل وإن كان صالحا لا يكون هدفهم من وراء ذلك أن ينالوا رضا الله تعالى. وهناك نوع آخر من الذين لا يؤمنون بالله تعالى نهائيا ولا يوقنون بوجوده بل ينكرونه، فيقول الله تعالى عنهم بأني لا أكون معهم بل أكون فقط مع الذين يندرجون في القسم الأول، أي أولئك الذين يسلكون سبل التقوى. ولكن صفة الله الربوبية تفيد غير السالكين على سبل التقوى أيضا ببعض النعم كما تفيد المتقين، ولكن هذه الفائدة تقتصر على الأمور والأشياء الدنيوية فقط، بما فيها الهواء وضوء الشمس وما إلى ذلك، فيستفيد منها المؤمن والمتقي أيضا بقدر ما يستفيد منها الملحد الذي لا دين له. ومثال ذلك التقدم في العلوم العلمانية أو غيرها من الثقافة الدنيوية الحديثة. ففيما يتعلق بالتجارب العلمية أو الاكتشافات الحديثة مثلا، فينال الملحد أيضا ثمرات جهده في هذا المجال مثل ما ينال المتقي والورع. أو خذوا زراعة الأراضي مثلا، فيستفيد منها الملحد والمتقي أيضا على حد سواء. والذين لا يتقون الله أو الملحدون الذين لا يؤمنون بالله لو لم تؤثر فيهم صفة الله المتعلقة بالربوبية والرحمانية لاستحال عليهم البقاء على قيد الحياة لحظة واحدة. فلما خلق الله تعالى الإنسان في هذه الدنيا وضع له طريقين اثنين، طريق الحسنة وطريق السيئة، ولكن في بعض الأمور أعطى كلا النوعين من الناس أي الصالحين والطالحين بعض النعم بالتساوي. على أي حال يتضح من هنا أن قانون الله تعالى السائد في الطبيعة واحد للجميع، ولكن لا بد من التوضيح هنا أن الله تعالى يثمر في بعض الأحيان مساعي المؤمن والمتقي التي يقوم بها في الظروف نفسها بثمرات أكثر من غيره بغية إظهار تجلي قدرته. فمثلا ترى المزارع متشابهة بعضها ببعض وعلى المستوى نفسه في بادئ الرأي، ولكن مزرعة المتقي تثمر أكثر بسبب أدعيته. عندما عمر سيدنا المصلح موعود رضي الله عنه الأراضي في إقليم سند في باكستان، في بداية الأمر أرسل بعض الإخوة للإشراف عليها، وكان منهم المولوي قدرة الله رضي الله عنه أيضا. لقد ذكرت ذلك من قبل أيضا بأن سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ذهب بعد لزيارة تلك الأراضي بنفسه، وزار من بينها مزرعة القطن، وسأل المولوي المحترم الذي كان صحابيا لسيدنا المسيح عليه السلام: ما تقديرك عن هذه المزرعة؟
أي كم قطنا يمكن أن نجني من هذه المزرعة؟ فذكر ما كان في تقديره، وكان معه حضرة الميرزا بشير أحمد رضي الله عنه وبعض الإخوة الآخرون أيضا، وحسبوا أن تقدير المولوي المحترم كان خاطئا بحسب رأيهم، فتبادلوا الحديث فيما بينهم وقالوا بأن تقدير السيد المولوي المحترم أكثر من حصاد هذا المزرعة المحتمل. سمع المولوي المحترم كلامهم وقال: سوف ترون أننا سنحصد من هذه المزرعة بقدر ما أقوله على الأقل، لأني أديت النوافل في 4 جوانب من هذه المزرعة، لذا إنني على يقين بأن هذه النوافل سوف تزيد حصادها. فكان الحصاد في النهاية بقدر ما قاله المولوي المحترم تماما. ففي الظروف نفسها والطقس نفسه يبارك الله في مزرعة المتقين حين تكون البذرة هي وتستخدم الأشياء الأخرى أيضا نفسها مثل السماد وغيرها، ويزيد الله تعالى في حصادها نتيجة أدعيتهم ليثبت سبحانه وتعالى بذلك وجوده. وفي أمور الدنيا أيضا يلاحظ المتقي معية الله تعالى، ولكن الذي يؤمن بالله تعالى إيمانا كاملا فله العالم الروحاني أيضا علاوة على العالم المادي. ولكن أهل الدنيا لا يرون فوائده ومتعته، والحق أنه ليس بوسعهم أن يلاحظوها. إن أفكار الذين يسلكون مسلك التقوى تكون أعلى وأسمى بكثير، فهم يفكرون عن المستقبل أيضا مترفعين عن هذه الدنيا، ويؤمنون بالغيب ويؤمنون بالآخرة، ويكنون يقينا كاملا وإيقانا تاما بوعود الله تعالى. وعندما يرفعون الأيدي للدعاء يرون آيات استجابته. وفي هذا العصر علمنا المسيح الموعود والسلام أسلوب إنشاء هذه العلاقة الصادقة مع الله تعالى. هناك كثير من الأحمديين الذين هم أصحاب التجربة في مجال علاقتهم مع الله تعالى، وبسبب هذه العلاقة الصادقة يخبرهم الله تعالى بواسطة الرؤى والأحلام والكشوف أن هذا سيحدث في المستقبل، ثم يحدث ذلك تماما. كذلك المراد من معية الله تعالى هو أن الوعود التي أعطانا الله تعالى عن حياة الآخرة بعد الممات سوف تتحقق حتما. فيقول الله تعالى بأنه إذا ثبت الإنسان على التقوى لنال الإنعام في هذه الدنيا وفي الآخرة أيضا. فحين يعمل المتقي أي عمل ابتغاء مرضات الله ينال حسنات الدنيا والآخرة، فهذا وعد من الله. فالذين يعملون الصالحات ابتغاء مرضات الله كما قلت سابقا هم المتقون. فمن المهم جدا أن تعرفوا أن الذين يحرزون هذه الأعمال الحسنة ويعملون هذه الصالحات لنيل رضوان الله فقط فهم الذين يتحلون بالتقوى ويسيرون على دروب التقوى. هناك آخرون أيضا يعملون الحسنات والأعمال الحسنة لكنها لا تكون بدافع الحصول على مرضات الله، فهم لا يحرزون هذه الأعمال الحسنة لنيل رضوانه تعالى. إنما عرف به سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام المتقية، فبحسب ذلك يجب أن يجتنب المرء كل صغيرة وكبيرة من الذنوب، ولا يكفي اجتناب السيئات فحسب، بل يجب التقدم على درب الحسنات والتخلق بالأخلاق النبيلة أيضا. ثم لا بد من إنشاء علاقات الوفاء الصادق بالله سبحانه وتعالى. فإذا تيسرت كل هذه الأمور فعندئذ يمكن أن يدعى المرء متقيا. هنا ينشأ السؤال: ما هو الوفاء الصادق بالله؟ فالجواب: أن يسعى المرء لأداء حق العبادة
ويوظف كل المواهب للامتثال لأوامر الله سبحانه وتعالى جهد المستطيع. فإذا تحققت هذه الحالة فبعد ذلك ذكر الله التقوى في هذه الآية نفسها، أي والذين هم محسنون. فالمحسن من يقدم جائزة لأحد، أي يكرمه دون أي جهد منه، أو يحسن إلى أحد، فهؤلاء المكرمون يدعون محسنين. ثم من معاني الإحسان أن يحرز المرء الكمال في عمله ويتقنه، وأن يأخذ المعلومات الوافية عن عمله، وينجز كل عمل بحسب الوضع والمناسبة. فكأن المحسن على نوعين: أحدهما من يتألمون من أجل الآخرين ويستعدون لخدمتهم كل حين وآن، وينصرفون إلى خدمتهم بغض النظر عن دينهم وأفكارهم وشعبهم، وإنما جل همهم أن يخدموا الإنسانية، ثم يتقدمون في سعيهم لخدمة الآخرين حتى يتحينون الفرص عند طرء الحاجة، ويسعون جاهدين لتقديم التسهيلات الممكنة لهم. فمن واجب كل أحمدي أن يخدم الإنسانية بهذا الحماس والعاطفة. وإن الأحمديين بفضل الله سبحانه وتعالى سلفا يخدمون الإنسانية بهذا الحماس، فهم يحسنون إلى الآخرين دون أن يمنوا عليهم بذلك. أما الذين يمنون فليسوا محسنين، لأنه إذا من المرء وذكر إحسانه فلم يتمسك بالخلق الحسن وبالتقوى، إذ من مقومات التقوى أن لا يذكر الإنسان إحسانه أبدا، ولا يمن إطلاقا على من أحسن إليه. فحين يتوجه مهندسون الشباب والأطباء مثلا، أو المختصون في مجالات متنوعة أخرى إلى أفريقيا متطوعين للعمل على مشاريع كثيرة هناك، منها مثلا تركيب المضخات لتوفير مياه الشرب للسكان، ويسعون لتوفير الكهرباء أيضا، ويبنون لهم المدارس لتتهيأ لهم الدراسة، ويفتحون العيادات والمستشفيات لتتوفر المرافق الصحية بسهولة وتزول معاناتهم. ثم إن الأساتذة والأطباء يقيمون هناك في أوضاع صعبة للخدمة سنين طويلة، ويضطرون للإقامة في بعض الأماكن التي لا تتوفر فيها الكهرباء ولا الماء، إلا أنهم يقيمون هناك مدفوعين بعاطفة الخدمة التي تجعلهم في النهاية من المحسنين. فإن هذه هي الخدمة والمعاملة الطيبة للإنسانية تكون خالصة لله تعالى، ونابعة عن تقوى القلب، وخالية من أي طمع في الأخذ بشيء مقابله. كذلك عند حدوث الكوارث الطبيعية في البلاد المختلفة يتوجه إليها بعض الأطباء والمتطوعون من جماعتنا، ويقدمون خدماتهم تحت إشراف منظمة الإنسانية أولا. لا يطمع هؤلاء في شيء لقاء خدماتهم، بل لا يبتغون من خلال سفرهم هذا إلا نيل رضا الله تعالى. فإن
هؤلاء الذين يسدون هذه الأعمال الإنسانية الطيبة من خلال علمهم وعملهم ينفعون بهما الآخرين، إنما يقومون بذلك ابتغاء لمرضاة الله. هؤلاء هم المتقون والمحسنون. وكما ذكرت في إحدى الخطب السابقة الماضية أيضا أن المهندسين الأحمديين قد أنشأوا في بوركينا فاسو قرية نموذجية تتوفر فيها الكهرباء، وعبدوا طرقها وركبوا في طرقها وأزقتها الأضواء، كما أنشأوا فيها قاعة كبيرة لعقد البرامج والمناسبات الاجتماعية على مستوى القرية، كما أقاموا بعض الصوب الزراعية التي تزرع فيها الخضار وغيرها لسد الحاجة المحلية، كما وفروا فيها المياه للري والشرب أيضا. علاوة على ذلك فقد أقاموا مضخات المياه في مختلف القرى الأخرى. عندما ينهي هؤلاء أعمالهم الخيرية هذه تظهر على وجوه الناس المحليين سعادة وفرحة عجيبة، وهي جديرة بالمشاهدة. وعندما يعود هؤلاء ويأتون ببعض صور أعمالهم نتعرف بواسطتها على عظمة هذه المهام التي أنجزوها، ونرى أهميتها لأهل تلك المناطق، كما نرى في هذه الصور فرحتهم العارمة. لا شك أنها فرحة كبيرة للطفل البالغ الثمانية أو العاشرة من عمره، الذي كان يضطر لحمل دلو الماء من 5 أميال، ولكن الآن أصبح في متناوله اقتناء المياه من قرب بيته بعد جهود هؤلاء الإخوة، فهذه نعمة عظمى له. لا تتم هذه الأعمال كلها من أجل الحصول على أي شيء مقابله، ولا نفعله منا على أحد، بل على عكس ذلك إن أطباءنا ومهندسينا يشكرون عند الرجوع من هذه المهام على أنهم أعطوا هذه الفرصة للخدمة، ويعدون أنهم سيكونوا مستعدين للذهاب مرة أخرى لهذا العمل التطوعي. في هذه السنة الراهنة أيضا هناك مشروع لإقامة في هذه السنة الراهنة أيضا هناك مشروع لإقامة 5 قرى نموذجية في بلاد مختلفة بإذن الله. إن المنظمات الفرعية للجماعة في بعض البلاد مثل أمريكا ومنظمة مجلس أنصار الله في بريطانيا أيضا قد وعدت بتحمل جملة تكاليف لإنشاء قرية نموذجية واحدة، كما ساهمت المنظمة الإنسانية أولا أيضا في إقامة بعض هذه القرى. وقد أوصيت أهل ألمانيا بذلك أيضا، فإن هذه العاطفة للخدمة يدخل هؤلاء الخادمين في زمرة المحسنين، كما أن الذين يوفرون المبالغ لإنجاز هذه الأعمال أيضا يعتبرون من المحسنين. إن الأحمد الذي آمن بإمام الزمان وتعهد بالالتزام بالتقوى يسعى جاهدا قدر المستطاع للسلوك في دروب التقوى ليكتب في المحسنين. يقول الله تعالى لأمثال هؤلاء بأنني معكم وأبقى معهم دوما. عندما يعود هؤلاء الشباب يذكرون بأنفسهم أيضا بأنهم واجهوا مشاكل عويصة في بعض الأحيان أثناء إنجاز أعمالهم، ولكن الله تعالى أراهم تجلي قدراته فحلت تلك المشاكل بطرق معجزة. يقولون بأن هذه الأمور قد زادتنا يقينا وإيمانا بذات الله تعالى. كذلك كما قلت إن المراد من المحسنين هنا هم الذين يهتمون بأنفسهم أولا، ثم يسعون لترقية علمهم ومعرفتهم، ويجعلون الأعمال الصالحة جزءا من حياتهم وينفعون بها الآخرين. فكلما ارتقى علم أحد وزادت معرفته وسعى لنفع الآخرين تخطى درجة عليا بين المحسنين وحقق معراجا في الإحسان.
هكذا يخطو نحو الأمام دوما وتنفتح له طرق وآفاق جديدة تقوده نحو الرقي الأخلاقي والروحاني، فيرى مناحي ومشاهد أخرى لمعية الله تعالى، ويزداد علاقة بالله تعالى ومعرفة بصفاته، ويزدهر في التقوى، فإنها فيرى مناحي ومشاهد أخرى لمعية الله تعالى، ويزداد علاقة بالله تعالى ومعرفة بصفاته، ويزدهر في التقوى، فإنها دورة توصل الإنسان إلى الله تعالى جراء كسبه الحسنات ومعرفته بالصفات الإلهية. وعندما يصل إلى هذه الحالة ينتبه أكثر لكسب الحسنات، فينال درجة عليا في المعرفة بأداء حقوق الله وحقوق العباد. وبهذه الأعمال والأفعال الدالة على الإحسان يدخل الله تعالى عباده في زمرة أولئك المحسنين الذين لا يمنون على الآخرين صنائعهم، بل يضحون بأنفسهم ويتحملون الشدة لإراحة الآخرين، ويتنازلون عن حقوقهم من أجلهم، ثم يتبعون أصلا رائعا ينطوي على الاهتمام بأداء حقوق الآخرين بدلا من التركيز على نيل حقوقهم. كثيرا ما أعرض على من أقابلهم من القادة والزعماء والمعترضين على الإسلام الذين ليس لديهم إلمام بتعليم الإسلام أن جل اهتمام أهل الدنيا ينصب في المطالبة بحقوقهم، فإنهم بعد الاعتراف بحقوقهم يبذلون قصارى جهودهم لنيلها. ولكن الأسف أن المطالب بحقوقه لا يلتزم بمقتضيات العدل والتقوى كما لا يلتزم بهما من بيده زمام إعطاء هذه الحقوق، المسلمون وغيرهم سواء في هذا المجال، وهو ما يؤدي إلى الفساد. أما الإسلام فيطالب المسلمين بالعمل بهذا التعليم المذكور، فلو عمل المسلمون به لاختفى الفساد المستشري في البلدان الإسلامية. وهذا التعليم يتلخص في أن تسعوا جاهدين لأداء حقوق الآخرين قبل مطالبتهم بأدائها لكم، بل يجب أن تحسنوا إليهم لتعدوا من المحسنين. بسبب سعيكم لترسيخ القيم الإنسانية، فينبغي أن تهتموا بقضاء حاجات الآخرين أكثر. لقد ورد في الحديث النبوي الشريف تأكيد عن الخدم أن ألبسوهم مما تلبسون وأطعموهم مما تأكلون، فلو عمل الجميع بهذا الأصل لما بقي أحد جائعا في العالم كله، ولا يمكن أن يبقى أحد بلا كساء ولباس، ولا تهضم حقوق الضعفاء. تعرض على التلفاز صور بعض الأطفال الأفارقة الذين يعانون العوز والفاقة، وكثير منهم أوشكوا على الموت جراء شح المواد الغذائية أو تضرر نموهم. إن الأمهات أيضا يعانين الجوع والفاقة، فلا يستطعن إرضاع أولادهن،
فلو فكر الجميع أداء حقوق الآخرين وتخلى عن فكرة السيطرة على موارد غيره بل سعى لتنمية كفاءات الآخرين ومساعدة الضعفاء لنهوضهم، لتلاشت هذه المشاكل التي تملأ العالم كله. فلو راعت ذلك حكومات البلاد الإسلامية وكان اهتمام القادة بالشعب أكثر من اهتمامهم برصيدهم في البنك، فلو راعت ذلك حكومات البلاد الإسلامية وكان اهتمام القادة بالشعب أكثر من اهتمامهم برصيدهم في البنك وسعوا ليكونوا من المحسنين الملتزمين بالتقوى، لما عانت بلادنا الإسلامية هذه الحالة المأساوية من الاضطراب والفقر المدقع. ولكن مع الأسف إن البلاد الإسلامية أكثر عرضة لهذه الحالة التي يستغلها الأغيار. فكلما ذكرت هذا الأمر أمام هؤلاء القادة والزعماء والمعترضين وقلت لهم: لو سعيتم حل مشاكل بلادكم بالتزامكم بالعدل فسعيتم لوجدتم أنها تنتهي تلقائيا وبكل سهولة. فيرد علي معظمهم معترفين أن ما قلته هو الحل الصحيح وما أروع هذه التعاليم الإسلامية، ولكنهم عندما يعودون إلى مجالسهم تحول مقاصدهم الشخصية في تنفيذ ما اعترفوا به وما أعجبوا به، أي أنهم يشتركون في السباق من أجل المنافع القومية والوطنية. لا غبار لو بذل الناس جهودهم من أجل مصالحهم الوطنية، إذا كانت جهودهم هذه مبنية على الحق والعدل وليست على غصب حقوق الآخرين، لأن البديهي أن الإنسان يهتم بنفسه أولا، فيمكن لهذه البلاد أن تهتم بنفسها أولا، ولكن يجب ألا يكون هذا الاهتمام على حساب مصالح البلاد الأخرى وثرواتها. إنه أسلوب خاطئ أن يغصب أحد حقوق الآخرين من أجل الحفاظ على حقه هو، فإنه يدل على الأنانية التي لا تؤدي إلا إلى نشر الفساد. على أي حال، من واجب كل أحمدي أن يلتزم بالتقوى ويسعى جاهدا ليكون من المحسنين حتى يرى مشاهد قرب الله تعالى ويحاول أن يدخل في معية الله تعالى. هذا هو الطريق الوحيد الذي يمكن أن يساعدنا على إصلاح أنفسنا وإنقاذ محيطنا من الفساد. ومن واجبنا أن نسعى للاصطباغ بصبغة الله تعالى والتخلق بأخلاق الله تعالى وفق كفاءاتنا، لو انتبهنا إلى أداء حقوق العباد وكنا مستعدين له دوما لكانت نعماء الدنيا كلها خدما لنا، وهكذا سنزدهر في التقوى. وإذا قام الإنسان بهذه الأعمال خالصة لوجه الله تعالى فسيصبح كل ما سواه شيئا ثانويا له. باختصار، يجب أن يكون محور أفكارنا من جميع النواحي هو نيل رضا الله تعالى. لقد ذكر الله تعالى موضوع إنعامه على المحسنين بأسلوب آخر، حيث قال في سورة البقرة: حيث قال: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ترجم مولانا هذه الآية إلى اللغة الأردية:
أي اعلموا کہ جب تمہارا أن من میری ذات ہو جائے سلم نفسه لله تعالى وكان محسنا فأجره عند ربه ولن يخاف ولن يحزن. فيقول الله تعالى: عندما أكون أنا محط أنظاركم حيث تطوفون حولي فقط وتهدفون رضواني، أي حين يسلم العبد المؤمن المتقي نفسه لله، فإن الله سبحانه وتعالى يكفله وتختفي جميع همومه وأحزانه، ولا يبقى له أي قلق ووجل. فأي خوف وحزن يبقى لمن يفوض نفسه كله إلى الله تعالى منيبا إليه محسنا، وكرس جميع كفاءاته ومواهبه لخدمة الخلق والإنسانية. فهذان العملان اللذان يسقطان العبد في الحضن الإلهي ويكسبانه حبه، يعرف بهما التقوى الحقيقية. يقول سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام في موضع: من الضروري لإحراز لقب المتقي أن يصمم المرء العزم على اجتناب كبار الذنوب مثل الزنا والسرقة وغصب الحقوق والرياء والعجب والتحقير والبخل، ويهجرها نهائيا، ويجتنب الأخلاق الرذيلة كلها، ويتقدم مقابلها في التخلق بأخلاق نبيلة، حيث ينبغي أن يقابل الناس بدماثة وحسن الخلق والمواساة، ويبدي الوفاء الحق والصدق مع الله سبحانه وتعالى، ويبحث عن مقام محمود من الله. فبهذه الأمور يسمى المرء متقيا، وإن الذين هم يحوزون هذه الأمور هم المتقون في الحقيقة. أي إذا كان أحد يتصف بأحد هذه الأخلاق وغيره اتصف بآخر من هذه الأخلاق فلن يسمى متقيا ما دام لا تكون فيه مجموعة هذه الأخلاق الفاضلة. ففي حق هؤلاء الناس ورد: لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فما الذي يريدون أكثر من ذلك؟ إذ يكون الله تعالى وليا لأمثال هؤلاء كما قال: وهو يتولى الصالحين، أي بوجود هذه الحسنات يكون مع الصالحين ويتولاهم. فقد ورد في الحديث أن الله تعالى يكون أيديهم التي يبطشون بها، وأبصارهم التي يبصرون بها، وآذانهم التي يسمعون بها، وأرجلهم التي يمشون بها. وفي حديث آخر ورد: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. وفي موضع آخر قال حضرته عليه الصلاة والسلام: عندما يهاجم أحد ولي الله فإن الله ينقض عليه كما تنقض اللبؤة بغضب على من غصب منها شبلها. فما أسعد حظ أولئك الذين يتولاهم الله سبحانه وتعالى. فإن الذين يكون الله تعالى وليهم فإن همومهم وأحزانهم تنجلي تلقائيا، فيلتفتون إلى إحراز الحسنات في المستقبل، وإن كانت لهم أعمال سيئة سابقة فتغفر. إن الإنسان بطبعه يكون خائفا على مستقبله. يوجد هناك اللاجئون السياسيون الكثيرون، فهم دوما قلقون على مستقبلهم ومصيرهم، هل يقبل طلبهم للجوء أم يرفض؟ فقد لاحظت بعضهم قد نقص وزنهم كثيرا بسبب الخوف، فحين يأتون للزيارة تكون وجوههم شاحبة، وبعضهم قلقون بظروف تجارتهم ويخافون مستقبل التجارة، كما أن الطلاب يخافون بسبب الامتحانات. باختصار، إن الأمور المستقبلية تخيف الإنسان وتقلقه حتى تظهر نتائجها النهائية. وكذلك الحزن الذي يصيب الإنسان على ما تعرض له في الماضي، فالإنسان يحزن بقدر حجم الخسارة،
بعض أهل الدنيا يحزنون على خسائر في التجارة لدرجة يصابون بسببها بأمراض دائمة، وبعضهم يفقدون اتزان عقولهم، وبعضهم يصابون بنوبة قلبية تجعلهم طريحي الفراش بشكل دائم أو يموتون. أما المؤمن المتقي والمحسن فيقول الله سبحانه وتعالى بحقه أن لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فالرجل الديني الذي يدرك صفات الله إدراكا حقيقيا ويسعى إلى العيش في ضوء ذلك فلا تتسلط عليه أبدا الهموم الدنيوية. لا شك أن الصالحين أيضا يطرأ عليهم الخوف والحزن، إلا أن همومهم وأحزانهم لا تكون مادية، فإنما يخافون ويحزنون في سبيل الفوز برضوان الله تعالى، فهم يخافون غضب الله كما قال سيدنا المسيح عليه السلام في بيت شعر له باللغة الأردية بحق عباد الله الصالحين، ما معناه؟ يكون شغلهم الشاغل ليل نهار السعي للفوز بحب ذلك الحبيب سبحانه وتعالى، إنما يهمهم ليلا ونهارا كيف يرضى عنهم ذلك الحبيب سبحانه وتعالى. فهذا القلق للفوز برضوان الله تعالى يلفت انتباههم إلى الدعاء وذكر الله، فيطمئنهم نداء ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فذكر الله نفسه يزيل عنهم ذلك القلق ويكسبهم الطمأنينة ويزيل همومهم السابقة ويقنعهم بأن لا خوف عليهم في المستقبل أيضا. فخوف المتحلين بالتقوى يكون بدافع الحب والمودة، والمراد من التقوى أن تكون عند المرء خشية ولهفة تجعله ملتاعا للحصول على رضا الله تعالى. والحق أن هذا الاضطراب هو الذي يقوي القلب ويكسب المرء مرضاة الله تعالى. وعلى النقيض من ذلك إن اضطراب أهل الدنيا يهاجم قلوبهم ويغزوها، والذي يسلك مسلك تقوى الله ويعد من المحسنين يجعل أداء حقوق الله وحقوق العباد نصب أعينه دائما ويحاسب أعماله، وبالنتيجة يكون مورد أفضال الله تعالى. فهذا هو الفرق بين خوف يصيب أهل الدنيا وخوف يواجهه المتقون. فكل أحمدي بحاجة إلى أن يحدث في نفسه تغييرات تدفعه للسلوك مسالك التقوى وتدخله في عداد المحسنين حتى نحظى بقرب الله تعالى دائما، الذي يخلصنا من مخاوف الدنيا والآخرة. وإذا كان عندنا بعض المخاوف فلتكن من أجل ترسيخ حب الله تعالى في القلوب. عندها ستكثر علينا إنعامات الله تعالى. عندما نحقق معايير حب الله تعالى سيكون الله تعالى معنا حتما وتزداد أفضاله علينا كما قلت من قبل. عندما يرى الله تعالى أن عبدي يسعى جاهدا ليكون محسنا ويتصبغ بصبغة صفاتي بغية نيل مرضاتي، فلم لا أمطر عليه أفضالي وإنعاماتي، علما أن الله تعالى يعطي عبده أضعافا مضاعفة. فعندما تنزل أفضال الله كالأمطار تزول هموم الدنيا كلها، بل يتعذر على المرء الاحتواء بأفضاله تعالى. يقول المسيح الموعود والسلام لافتا أنظار المؤمنين إلى التقوى الحقيقي:
التقوى الحقيقية لا تجتمع مع الجهل قط. إن التقوى الحقيقية تكون مصحوبة بالنور، كما يقول الله تعالى جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. ويقول أيضا: ويجعل لكم نورا تمشون به. يترجم مولانا أمير المؤمنين هذه الآيات إلى اللغة الأردية، أي إذا تمسكتم بصفة التقوى ورسختم عليها سيجعل الله بينكم وبين غيركم فرقا واضحا، وهو أنكم ستعطون نورا تسلكون به في جميع مسالككم، بمعنى أن ذلك النور سيعم أفعالكم وأقوالكم وقواكم وحواسكم، فسيكون في عقولكم نور، وفي كل ما تقولونه تقديرا نور، وفي عيونكم نور، وفي آذانكم نور، وفي لسانكم نور، وفي كلامكم نور، وفي كل حركة من حركاتكم وسكناتكم نور، والسبل التي تسلكونها ستصبح نورانية. فباختصار ستملأ كافة قواكم وحواسكم نورا، وستمشون في النور كليا. فحين يكون عبد من عباد الله تعالى في هذه الحالة أو يسعى الدخول فيها يقع أعداؤه في بطش الله تعالى. ندعو الله تعالى أن يوفقنا للوصول إلى هذا المعيار، حيث ننال الفيض ونمتع الآخرين أيضا بالفيض، ونجتنب مكائد الأعداء دائما، وأن ترد شرور المعارضين في نحورهم. عندما تسودنا هذه الحالة نجذب حب الله تعالى ونخدم البشرية خدمات عفيفة، ونبلغ دعوة الإسلام إلى العالم من ناحية، ومن ناحية ثانية نشاهد مشاهد بطش الله بأعداء الجماعة أيضا. وفقنا الله تعالى لذلك وللاستمرار في الدعاء والوصول إلى هذا المقام آمين. اليوم أيضا سأصلي صلاة الغائب على شهيد اسمه الدكتور محمد عامر، الذي كان يعمل كصيدلاني، كان صيدلانيا ولكنه كان معروفا كطبيب. كان يسكن في قرية هرناي في إقليم بلوجستان بباكستان. لقد دخل بعض المجهولين إلى مستوصفه بتاريخ في الأول من ديسمبر 2011 وأطلقوا عليه الرصاص وأردوه شهيدا. لقد وصل خبر استشهاده متأخرا، لأنه ليس في قرية هرناي فرع رسمي للجماعة، لذلك لم يعرف على حادث الاستشهاد إلا بتأخير. كانت زوجته أيضا تعمل في مستشفى هرناي. لقد انضم إلى الجماعة في مدينة قايداباد في محافظة خوشاب في باكستان، وكان الأحمدي الوحيد في عائلته. بعض أفراد عائلته ينتمون إلى منظمة معروفة في باكستان بكونها منظمة إرهابية، فما كانوا ليتحملوا أن يبايع فرد من أسرتهم وينضم إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، وقد يكون ذلك أحد أسباب استشهاده. هذه العائلة كانت من سكان محافظة مظفرجرة بباكستان بداية. بايع الشهيد في عام 1994 وتزوج في 98. ترك الشهيد وراءه ابنين صغيرين، وكان طيب الفطرة ومخلصا جدا. ندعو الله تعالى أن يتغمده بمغفرته ورحمته ويرفع درجاته ويدخله فسيح جناته ويلهم ذويه الصبر والسلوان آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر